المتساهم الآخر اسمه محمد سعد الله بن محمد إسحاق، وموضوعه: باكستان تنعم بالحرية وغزة تحلم بنورها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمة الإيمان وأكرمنا بشرف الإسلام وفضلنا بنور القرآن وجعلنا من أمة النبي العدنان. نحمده على نعمة الحرية ونشكره على نعمة الهوية، والصلاة والسلام على خير الأنام من قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. يا أهل الباكستان، لقد خرجت باكستان من رحم الاستعمار وسط ظلال الاحتلال بعدما قدمت أرواح زكية، فهذه الأرض أرض الشهداء وتظللها دعوات الأولياء. فالحرية أمانة، والحرية عهد مع الله لا ينقض ولا يخفى، فالواجب علينا أن نشكر لله على هذه النعمة. قال الله عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أيها الأحباب، فنحن نعيش تحت رأية الإسلام ونصلي ونعبد بسلام، لكن إخواننا في غزة يقاتلون الظلم، يحاصرون من كل جانب، لكن قلوبهم عامرة بالإيمان. غزة لا تنام، عيونها إلى السماء تنتظر نصر الله. غزة تحلم بالحرية كما يحلم الزرع بالمطر، وتتمنى الانعتاق كما تتمنى النجوم من السحر. يا أيها الغزة، يا جرح الأمة النازف، ويا وجع القلوب الخاشعة، قال الله عز وجل: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، وبعدها فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. يا أيها الأحباب، إن حريتنا نعمة ومعاندتهم محنة. قال الله عز وجل: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يشد بعضه بعضا، فليكن دعاؤنا لهم ودعمنا لهم. يا أهل الحرية، اشكروا نعمة الله والوئام، ولا تنسوا أهل الآلام والأسقام. وآخر دعوايا أن الحمد لله رب العالمين. السلام.